السلام عليكم شباب. اليوم برويكم السنايبر جديد موديل 3 وهو على شكل بلاك اوبس. دقيقة بطوا اذني بالحصات. شوفوا نفس بلاك اوبس تقليد بس احلى والله. اتوقع يكون احلى ان شاء الله. مو احلى، تدرون ليش احلى؟ اي هذا احلى. اوكي خلينا نطالع. والله هذا الفيديو انا شفته باليوتيوب، طلعته وقلت خلينا احط عليه تعليق تشوفكم. ان شاء الله بيحطون جولد عاد هني، برستيجات مو على الفاضي. والله انا ما ادري شيء. هذا نفس بلاك اوبس بالضبط. شنو هذا؟ انا ما شفت الفيديو هذاك اللي شفته الاركادن، بس هذا بس حتى انا شفت سنايبر قلت اكيد هذا يشبه بلاك اوبس. اوكي خوش سنايبر هذا. اغنية وايد حلوة. دا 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 دا. شباب ضغطوا حق السبسكرايب او اللايك كيفكم، لكن شنو هذا يا اخي؟ انا مستغرب يعني من هالسنايبر. زين واذا لفينا شو يصير؟ شو السالفة؟ خايف الكنترولر يكون قوي، صعب شوي. خوش سنايبر. شو السنايبر هذا؟ يحسسوني صدي. خلاص شفت السنايبر. هذا شنو؟ جنطة السنايبر. فهمت انه يحطونه وراه وانت تمشي. والله لايف 3 احلى مسلسل، احلى مسدس. مشكورين المشاهدة. في علق. ايش السالفة؟ اصبر كا دقيقة. يلا مع السلامة. وفي هذا الفيديوين قاعد يسحبون طلعهم للحين ما في النت عندي. مع السلامة.